وبعد ما يجي لي كده بيتقص. قطع لي شويه سلك كده. بصوا المكنه دي بتقطع سلك. الله كده اتنقشت. بعد النقش التنايه دي التالتة البرص. تتمنى ايه من ربنا سبحانه وتعالى؟ اتمنى ان اشوف ولادي كويسين. لما قابلت الراجل الجميل ده اداني درس في حياتي عمري ما هنساه ابدا. درس في القناعه. ازاي من شغلته البسيطه اللي انتوا هتشوفوها وهتعرفوا هو بيعمل ايه قدر يبقى سعيد وقانع وبيحمد ربنا في كل وقت وكل حال. تعالوا نتفرج على الفيديو ده، بس اتفرجوا عليه بقلوبكم قبل عيونكم، وما تنسوش اللايك والشير ودعوة لاخوكم بالخير. يلا بينا نتفرج على الراجل المحترم ده. السلام عليكم. سلام ورحمه الله وبركاته. حبيبي اخبارك ايه؟ نحمد الله ورضا مع انا مبسوط ان انا عندكم النهارده يا عم. تشرفنا. هو احنا هنا بقى في الجماليه ولا في احنا في المنطقه دي اسمها ايه الاول؟ دي شارع بين السهاري. بين السهاري. ده الشارع. المنطقه اسمها ايه بقى؟ ايه باب الشعريه. باب الشعريه. احلى تحيه لكل اهل باب الشعريه. الاول بقى عرف الناس بحضرتك. اعرف انا اسمي ثروت عبد الوهاب. بتشتغل ايه بقى؟ قول لي الشغلانه دي. الشغلانه دي استنى بصوا بقى بيعملوا ايه دلوقتي. دي بيعملوا ايه؟ عباره عن ده ضلع الاكراسيه. ايوه ده اللي بيمسك الاكراسيه. احنا هنشوف الموضوع ده موضوع كبير والله العظيم مش صغير. ما تفكرش دي حاجه سهله اصلا. ده بيمسك الاكراسيه. بيمسك الاكراسيه. بيخليه جامد. يعني من غير ده الاكراسيه ضعيف. ضعيف. ده اللي بيمسكه الزاويه بتاعتها. بقالك كام سنه بتعمل الشغلانه دي؟ لا انا مولود فيها. الشغلانه دي فاكرها اصلا لما مسكت دي بايدي كده فكرت الموضوع ده سهل كده بتعمل بايد ولا لا بتاع؟ لا ده كام مرحله؟ ده 4 مراحل. 4 مراحل عشان تطلع دي كده. تطلع ما شاء الله. قص ونقش وبلص وكوعه. ده ايه المصطلحات دي كلها؟ ما انا بقول لك الصراحه. هنشوفها دلوقتي المصطلحات دي باينه. مين اللي علمك الشغلانه دي؟ لا انا اتعلمتها طول عمري. لوحدك؟ لوحدي. يعني مفيش حد شفته بيعملها؟ لا والله العظيم. طب حبيتها ازاي؟ انا طول عمري فيها. طول عمرك فيها؟ طول عمري من وانت عندك كام سنه؟ وانا عندي 10 سنين. ايوه في ورشه بقى. ورشه مين بقى؟ الهيئه الكبيره بقى الله يرحمه، الراس الكبيره بتاعتنا كلنا. مين اسمه ايه عشان نترحم عليه كلنا؟ شفيق الهيئه ده. شفيق الهيئه. ده ملوك، ده هو اللي علمنا كلنا. ما شاء الله. لا ربنا يرحمه. طب هتوريني دي بتتعمل ازاي؟ بقى ما احنا بنعملها اهو. طب الاول قول لنا انت عنوانك فين ورقم تليفونك. شارع بين السيارج اهو. شارع بين السيارج باب الشعريه. حلو اهو. هنحط رقم التليفون قدامكم دلوقتي عشان اللي عايز دي المكتبات بتطلبها اكتر؟ المكتبات والمطابع. كل مكتبات مصر هتبقى محتاجه البتاع دي. اسمها ايه؟ ده ضلع دوسيه. ضلع الاكراسيه. ضلع اجلاسيه. تعالوا نشوف بقى ضلع الاجلاسيه ده عم ثروت بيعمله ازاي. بص بقى صلي على النبي الاول. الاول بيجي لك البتاعه دي بتيجي ازاي الاول؟ اول حاجه ايه؟ خامه. وريهاني كده حته الصفيح بتبقى عامله ازاي. طبعا ده بيبقى لوح كبير وبيتقطع كده. نفس المقاس. بيجي لك المقاس ده. المقاس بتاعه. يعني هو بيجي لك متقطع كده ولا بيجي لك اللوح اكبر؟ لا مقاس. حلو. وبعد ما يجي لي كده بيتقص. تعالى وريني. بيتقص. ايوه. بصوا هم الكميه هنا قد ايه اصلا عشان تشوفوا الموضوع ده مش سهل يعني. بيتقص هنا. حلو. ده اسمه مقص. ده المقص واخد بالك. بص يا باشا بعد المقص ماشي بيتنقش اللي هي وريني مرحله لحد ما تطلع. مظبوط على السلك مش مظبوط على ده. مظبوط على ايه؟ على شغل تاني اللي هو ده. طب ما ده هيطلع ايه في الاخر؟ ده سلك. ده هيطلع كده بس. بس ده شغل تاني. طب قطع لي حته سلك. ماشي قطع لي شويه سلك كده. بصوا المكنه دي بتقطع سلك كده. احنا بنقطع ده السلك. وهي بنفس الفكره بتقطع على مقاس معين عشان تطلع كده. طب بعد ما تقطعت كده بعد ده بتنقش النقش. وريني بقى هناك بتبقى عامله ازاي النقش هنعرف ننقش دلوقتي واحده. هشوف لك واحده. ماشي. وريني مقاسها كده بقى يا عم ثروت. مقاسها دي مقاسها بيبقى كده. ايوه كده واخد بالك. حلو قوي. يعني بعد المقص بتبقى عامله كده. ايوه ساده كده زي ده كده ساده. وبعدين نتنقش زي كده. وبعد كده نخش ننقش. طب ننقش لوحده يعني من الساده دول. ده موضوع كبير يا عم ثروت والله. انا فكرت الموضوع سهل. لا بسم الله كده. انت ده اسمه ايه بقى؟ دي النقش. ده مكنه النقش. ده مكنه النقش. حلو قوي. اللي هي اهي. وكلها مانيوال. كله يدوي. اهو بس كده؟ دي النقشه اهي.
بعد النقش. وريني ده، وريني دي النقشه. بعد النقش. بص النقشه عامله ازاي، ثانيه واحده نوريها للناس. الله كده اتنقشت. نقش. بعد النقش التنايه. دي الثالثه. البلص. دي ثالث مرحله. 3 دي. بصوا يا عم ثروت بيعمل ايه. كده انت حطيتها هنا كده. خلاص. حلو. بقى كده. دي تانيتها بقى. على قد مقاس الاجلاسير. بصوا عامل ازاي. خلاص. حلو. بعد كده تتكوع. بتكوعها. كل ده عشان نطلع الله اكبر. ده حاجه جامده جدا والله، حاجه جميله جدا. وريني شويه من ايدك كده. هو المقاس ده بس اللي بيتعمل، مفيش مقاس اصغر. لا. بصوا بيكوع شويه حلوين اهم. علمتك ايه الشغلانه دي يا عم ثروت؟ عادي في الحياه يا عمتك، في الحياه حلوه. انا كنت موظف، طلعت على المعاش. ربنا يديك. انت عندك كام سنه دلوقتي؟ عندي 5 سنين. ربنا يديك الصحه. وروح مع المعاش بتمشي. ما شاء الله. مفيش شباب بيتعلمها دي؟ في حد بتجيب يتعلم هنا؟ في، بس شباب بقى يعني مش زينا بتاع زمان. ما عندهمش صبر. عاوز يتدلع، العاوز بتاع. لكن احنا الحمد لله ربنا بيدينا القوه عشان لقمه العيش. ربنا يبارك لك يا رب. بس الحمد لله. انت مكتبات بقى اللي بتاخد الشغل ده قلت لي؟ مكتبات ومطابع. ومطابع. انا برضو عشان نوري الناس الفكره اكتر، دي حته من الاجلاسير. وريني بتركب. بصوا بقى دي حته الاجلاسير بيبقى كبير طبعا. كبير. فدي بتركب عليه ازاي بقى؟ ايوه وريني. بصوا بتركب عليه من الحرف بتاعه كده عشان الناس بس تعرف دي بتشتغل في ايه. الاجلاسير بيبقى كبير اللي هو مقفول اللي بيبقى جواه ورق ده. بصوا لازم الحرف ده لو مش موجود ما ينفعش. تتمنى ايه من ربنا سبحانه وتعالى؟ اتمنى ان اشوف ولادي كويسين. انت عندك ولاد قد ايه؟ عندي احمد وهشام وسام. ربنا يخليهم لك. انت جميل والله، انت راجل جميل. ونشكر الله على كده. مش عايز حاجه تاني؟ لا مش عايز حاجه الا الستر بتاع ربنا. ربنا يبارك لك. انا مش عايز والله اكتر من ربنا يكرمني، والحمد لله رب العالمين. الستر والرضا سبحانه وتعالى ما بيجيش لكل الناس والله العظيم. والراجل ده راجل عنده قناعه وستر جميله جدا. ربنا يبارك في عمره، وربنا يجعلني سبب لرزقه، وان ناس كتير تيجي هنا المكان وتشتري الحاجه البسيطه، الاختراع اللي انا شايفها دي بيعملوا اختراع ما شاء الله عليهم. ربنا يزيدهم. نحمد الله على كده. انا مبسوط اني شفتك يا عم ثروت والله العظيم. ربنا يسعدك كل واحد. اللهم امين. بس مش